زعلت؟ خلصت؟ قوم. ربك موجود صح؟ الله عز وجل هو القوي. لست بحاجة أي مخلوق على كوكب الأرض عشان يخليك تقوم. أنت بنفسك تكفي. أنت كفيل بأن تنهض بنفسك. لا تقعد تسمع لكلام فلان وعلان من الناس، أو تسمعين لكلام فلان وعلانة من الناس. أقسم برب الكعبة على أقل إمكانيات شخص قاعد يسمعني الآن أن عندك الإمكانية أن تنهض من الصفر، واتركك من كلام الحمقى المنتشر في كل مكان اللي يقول لك لا ولا وما قدرت. ورب الكعبة أن عندك الإمكانية أن تنهض من قاع الكآبة، من قاع السواد إلى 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 سماء النور. ورب الكعبة لا حد يضحك عليك. تعلق ثقتك بالله عز وجل وتنهض.